بك لو حاولت أترجم الكلمة أوفريو أو الإسراء بك. فكرة الكتاب إنه يعني أول حاجة برضو داير الفضاء الأمريكي الجديد في السودان. إحنا عندنا الموضوع بتاع الشهادات، وأنا دكتور وأنا مهندس وأنا اقتصادي وأنا محامي. ما بنشتغل الأشغال اللي بنعتبرها في أمريكا تعتبر هامشية، لكن في أمريكا بتلقى مثلا CEO كبير جدا يقول لك أنا بديت في ماكدونالدز، أنا بديت عامل نظافة، أنا بديت شغال في دكان، أنا بديت كده. فأول حاجة يعني داير زول يكسر الحاجز اللي جوانا كمجتمع بتاع مهاجرين، وقصة إنه تعليق الشهادات، وإن هنا ما في عيب إنك ممكن تشتغل أي حاجة، أنت مهندس، أنت كده داير تزيد دخلك، عايز تعمل. فالفكرة الأولى في إنه يعني العقلية تغير، عقلية الجايبة من هناك لعقلية المهاجر اللي هو المواجهة بتحديات جديدة، تحديات بتاعت بيرز وبتاعت إيجار وتعقيدات مختلفة وأهلك منتظرينك وغيرها. فده كله بتخلي الناس ينتقلوا لحاجة جديدة مختلفة. الكتاب تقريبا زي 118-120 صفحة، وهي عبارة عن 19 قصة، وهي عبارة عن مجموعة بتاعت قصص يعني متداخلة مع بعضها في شكل حكي درامي بتمثل يعني كرواية للكتاب وكذا. فمثلا برضو واحدة من الأشياء اللي واجهتني في أولها في إنه برضو أنا أثناء ما بكتب في الفضاء الثقافي الإنجليزي الأمريكي، أنا جاري مشبع بثقافة بتاعت القصائد والشعر العربي والحاجات اللي أخذناها في المتوسطة وفي الابتدائي وحاجاتنا دي كلها. فكان مثلا لما أجي أكتب كلام لمحمود درويش أنا حافظه بالعربي، لما أجي أقول ساتر مثلا بيقول الآخرون هم الجحيم، بتبقى سهل إنه تقول hell with others ولا كده، بتبقى سهلة لما تكون جبت كلام لكاتب أمريكي ولا إنجليزي ولا أجنبي. لكن لما تيجي تقول كلام لعلي بن الجهم ولا لنزار قباني ولا للفيتوري ولا للسياف عيناك غابات نخيل ساعة السحر أو شرفتان راح ينأى عنهم البدر. فالقمر أو البدر، يعني في ناس بيقولها البدر أو القمر. فكتبت الحاجات دي كلها نقلتها، يعني مثلا الافتتاحية بكلام محمود درويش اللي الكلام بتاعه هنا، يعني كلام محمود درويش كلام بالعربي أنا ترجمته للإنجليزي. فكلام محمود درويش بقول لكم بالإنجليزي: Here at the cliff of a downhill, at the sunset, at the cliff of time closer to the gardens with no shade, we do what the incarcerators do as well as the jobless, nurturing hope. اللي هو ده نربي الأمل فيما معناه. وأنا ده ألقى النص العربي اللي هو يقول: هنا عند منحدرات التلال أمام الغروب وفوهة الوقت نفعل ما يفعل السجناء الانكارسيريترز وما يفعل العاطلون عن العمل جوبليس، نربي الأمل اللي هو نرشر هوب بالتعبير. فمثلا قدرت أترجمه بطريقتي، أنا ما مترجم محترف، لكن في الفضاء بحاول أنقل من الفضاء ده للفضاء ده. والكتاب أصلا موجه للقارئ الأمريكي، عشان كده أنا حطيته في أمازون وفي بارنز أند نوبل، وداير الناس يمشوا يطلبوه اونلاين. ما عملت بالطريقه التقليديه انه اطبع الكتاب واجيبه هنا واعمل توقيعات وكده. فالفكره انه اللي هو نقل الحاجات بتاعتنا، لما اقوم اتكلم عن البقاره ولا اتكلم عن الفضاء الثقافي بتاعنا انقل للقارئ الامريكي، وفي اطار الحوار بتكون الحاجات. فمثلا القصه الاولى اللي اتكلم عنها محمد علي في انه هي مهاجره من ايست يوروب، من اوروبا الشرقيه، ومرتبطه بشعب مهاجر من اسرائيل يهودي، وانا مسلم. فالثلاثه موجودين في القصه الاولى في اطار حكي. يعني هي بتعاني من مشكله مع الزول ده، فاثناء الحوار بيدخل الموضوع بتاع الدين، وبتدخل
الثقافة وبتدخل حاجاتنا اليومية. يعني كلنا مثلا لما هو الزول ده من القدس بالنسبة لنا احنا الثلاثة حاجة مقدسة، يعني حاجة عظيمة جدا وذات شان. لكن كل زول أنا ما سميته بالفكرة بتاعت الإله هنا هو المتعالي. يعني الإله بالنسبة لي أنا اللي هو الله، بالنسبة لي هي بالطريقة الأرثوذكس المسيحية، بالنسبة لي هو كيهودي. فبيبقى الحوار الحكي، أنا ما أقدر أقول القصة لكن ممكن أخليكم تستمعوا لجزء منها. فالحكي والسبكة الدرامية أثناء ما إحنا ماشيين مع بعض وهي بتعاني من الحاجات بتاعتها، بتدي يعني تصور للفكرة كلها بتاعت الكتاب. فأنا ممكن أسمعكم، يعني في زول كنت بحاول أحول الكتاب لأوديو، فعندي كله مسجل أوديو، فممكن أسمعهم جزء بسيط من القصة الأولى، أو ممكن أسمعهم عن الفكرة بتاعت الكتاب. يعني أبدأ بدي زي 8 دقائق أخليكم تسمعوها. نستعمل التكنولوجيا. First, the driver. The ideas of my stories and the stories of my ideas. Here at the cliff of a downhill, at the sunset and at the cliff of time, closer to the gardens with no shade, we do what the incarcerators do as well as the jobless do, nurturing hope. Mahmoud Darwish. Nurturing hope is what keeps us moving, and life is not something you can predict. It has its own way of taking one from you. When good is bad, beauty is ugly, evil is love, and when a Christian priest is a pedophile rapist, a Muslim imam a killer, Jew Cohen a thief, and religions are just institutions for high-privileged people to get more money and power and more influence by cheating the poor and telling them it is God's will, while it is their own will and has nothing to do with God. Everybody during the day or at a certain time acts like an imam or a priest or a Cohen, while during the night of their moment, they are just human beings who act like everyone else, mistake after mistake. There is a moment when they get into their secret life. A good husband becomes a cheater. At that moment, a good wife goes out and sees her lover. And that certain moment of the naked truth, you will see all the people naked of their masks. That is the center of my observations, talking to the people as they are with no masks. By nature, human beings are always trying something new or different. They need change like seasons. They have their summer and winter. يعني زي ما شايفين الفكرة بتاعت الكتاب إنه يعني من تجربتي في لحظات الناس بيكونوا يعني مجردين في لحظات خصوصياتهم، لحظات أسرارهم، يعني بالذات لما تكون زول يكون معاك في منتصف الليل وجاي من حالة بتاعت إحباط، جاي من كده، فيكون بيفضفضوا. فمحور الكتاب الفضفضة بتاعت الناس دي، يعني لما يجي يدخلوا في لحظاتهم السرية ولحظاتهم الخاصة بيبدوا يتكلموا عن حاجاتهم، وبيكونوا دارين يعني بتديهم راحة في إنه يعني يسمعوا منك أو تسمع منهم. Winter and spring too. It doesn't matter. Something that can change one's life, or at least change a situation from a certain point to a better one or a worse one, or in between. As always, somewhere in the middle rests the trying, and that which keeps one moving throughout difficulties and normality alike. Under a financial pressure and a huge amount of debt, I have decided to take a second part-time job as a share ride driver using modern technology in my car for about 6 months for the new emerging company that uses high-tech as a tool to connect riders with drivers through a smartphone app. برضو الفكرة الثانية بتاعت الكتاب، أنا زول بتاع كمبيوتر، ويعني كنت معجب جدا لما طلعت الفكرة بتاعت أوبر الابليكيشن. يعني فكرته واحد من سيليكون فالي كان عايز تاكسي، منتظر لفترة طويلة إنه التاكسي ما جاء، فقال لي إنه يكون في ابليكيشن، فقام حاول المرة الأولى فشل، الثانية الثالثة باعوا، الرابعة نجحت أوبر. يعني نزل دلوقتي في البورصة السهم بتاعه $30،
بيقدر بأظن 25 مليون دولار سعر الشركة. فكنت بفكر انه كنت لو الزول كان فعلا يعني جاته فكره زي دي، وانا كزول بتاع كمبيوتر يعني لو ديفولب فكره يعني ممكن يعني تغير حياتك. فبيبقى برضه الخلطه بتاعت التكنولوجي واعجابي بالفكره، ومشيت جربت الابلكيشن ذاته وشفت شغله، ففعلا فيها اكثر من بعد، يعني في بعد اقتصادي وفي بعد اجتماعي وغيرها من الابعاد. فده بيوريك يعني بلد زي امريكا يعني انتقلت بقت يعني الرأسمالية اقتصاد كاليفورنيا بسبب اقتصاد فرنسا، بسبب انه الناس بتفكر برا الصندوق. يعني احنا كمهاجرين يعني اغلبنا ما عندنا، بالذات المهاجرين السودانيين في ناس يعني حاولوا يبدعوا، لكن ما قدرنا نطلع من حتات محدده. فانا بفتكر برضه يعني لو تعلمنا من البلد دي بنقدر نطلع من السجون الضيقه، الفضاءات الضيقه اللي احنا حابسين نفسنا فيها، ونمشي نتعلم حاجات جديده، نشتغل في ماكدونالدز، نشتغل في غيره، نتعلم، نمشي نطور نفسنا، يعني نساعد رقبتنا وكده. فبواصل. Application. There are plenty of them. The famous one is called Uber. The new verb emerged immediately. You can say, I will Uber, or I am Ubering, and an innovative word has emerged and enters the dictionary of millions of people as part of their daily life. From my background working as an IT engineer, I like the app and the idea. But not everyone is lucky enough or working hard enough to become the next Steve Jobs or the next Bill Gates. But at least I am witnessing the advanced tech history emerging. My idea is instead of using more debt and more credit cards, I have decided to use this job as a credit card issued by me. I am the bank for it with no interest rate except only for my hard work. I believe I have developed my own concept instead of digging more in the well of debt I have fallen in. I have decided to add more sand of extra cash to get out of the darkness of debt and restructure my debt so that I can buy airline tickets in cash to go see my family and save some money. It has been working for some time, and it is very difficult to do it for a long time. One needs to drive long hours during the evenings after work and during the weekend, especially overnight, to make some reasonable money. After I have listened to so many stories, directly or indirectly, consciously or unconsciously from writers, I have been inspired by some of the deep stories. I thought about telling them from my own fictional approach as part of so many conversations, or merely as an observer, or as a debater interacting with writers from my background and their background, which will often lead to a mix of ideas. The way I tell stories and how all these conversations translated and interacted with my own background allows them to be told in a certain way. Whatever stories they are, they still... برضو عايز اتكلم موضوع الحكي. يعني احنا كلنا جايين من بيئة بالنسبة لنا القصص والحكاوي والحجة بتمثل الجزء الأول من المخيال بتاعنا. يعني تصوراتنا اتكونت عبر حبوباتنا وأجدادنا والحكاوي اللي حكوها لنا. يعني احنا بتذكر احنا أطفال بتكون انت مندمج بكل حواسك بكل يعني حاجاتك، بتسمع قصة الغول ولا فاطمة السمحة ولا حبوتك ولا جدك ولا كده. فكانت الالكترونيكس ما بالمستوى لسه، يعني التلفزيون كان بيجي بالميسا ساعات بسيطة والكهرباء قاطعة وكده. فكنا بنعتمد يعني خاصة احنا الناس الأقاليم عمال من بحر أبيض، فكنا بنعتمد على الحكي. فأنا برضه أفتكر يعني في حاجة موجودة جواي، موضوع القصص والحكاوي. يعني أغرب حاجة قبل فترة قريت كتاب بالإنجليزي عن دور القصة. يعني اتضح إنه حتى الشركات الكبيرة لما تيجي تعمل إعلان ولا لما تيجي تسوي برودكت جديد بيكون عندهم قصة لازم تقولها. يعني الإعلان ده عبارة عن قصة. يعني لو لاحظتوا جايكو ولا غيره بيجي عندهم إعلانات في التلفزيون، فكل مرة تجيبوا قصة أنت تشوفها في دقيقة ونص ولا دقيقتين ولا كم ثانية، لكن بتحكي ستوري. فمن ضمن الحاجات اللي ذكرت في الكتاب قال أثناء ما أنت بتحكي أول زول اللي بيستمع للستوري عملوا دراسات لقوا في بعض الهرمونات بتعمل الزول ريلاكسيشن، بتخليك تو بي ريلاكس وبتديك انجويمنت يعني كده. فقاموا ناس الماركتينج استغلوا القصة بتاعت الحكاوي ويعني بقوا يعملوا بها إعلانات للبرودكتس عشان الناس يشتروا حاجات كثيرة. فإذا ما عندك قصة تتيل لأي برودكت ما في زول حيشتريها. يعني أنت لازم تتيل ستوري. فالستوري تيلينج
يعني جزء كبير من حاجات الناس كده، برضه في الخطابه وفي الكلام. يعني اي خطيب يعني مفوه ولا من الناس اللي قدموا حاجات كان سياسيين ولا غيره، لو لاحظتوا بيقوموا في اثناء ما بيتكلموا بيحكوا قصه، فالقصه بتخلي الزول ينتبه يعني في انه من التراث من كده. فاي زول بيتونس ولا زول يعني داير تو انترتين ولا توصل بتكون عنده الموضوع بتاع القصه. فلذلك الموضوع بتاع الحكي وبتاع القصص حاجه موجوده في داخلنا، فبس الزول يعني طورها بطريقه زمان بنقعد بنسمعها، الان بقت في الكمبيوتر وفي كده وفي كده. فبرضه دي يعني جانب مهم في الموضوع بتاع الستوري تيلينج والكلام اللي قاله الاخ محمد علي برضه، في انه يعني انت ده بيعتبر تاريخ، او انت بتنقب او بتمشي مباشره للمهاجرين وللناس اللي هنا بتقولوا في شكل حكي. فده كلام بيقعد لقدام للاجيال الجايه في انه يعني تاريخ للحاضر بطريقه يعني مختلفه عبر حكي قصصي وكذا. حتى في القران يعني في سوره القصص. انا اي دونت بليف في انه الليكشر من جانب واحد، يعني انا اي بليف في الانتراكشن، يعني في انه الناس، فلو في زول قبل ما نواصل عنده مداخله ولا داري يقول تعليق ولا كده، انا افتكر بتكون يعني نغير الشكل التقليدي في انه الزول بيتكلم بعد ذاك الناس يزعلوا ويردوا. فانا اثناء ما بتكلم لو في اي زول كمان عنده فكره او ممكن يقولها وبعد ذاك نواصل. لو تكرم انا ممكن اسال اول سؤال. الكتاب ما فيه او انا ما شفت فيه اسم بلد معين ولا اسم شخص معين، لكن ما دام نحن في نادي السوداني والسودانيين، انا اسال ابو هريرة اما يتخيل او يقول او يتصور السوداني والسودانيه قاعده معاه في السياره في اوبر وبتحكي له عن مشاكلها. ده سؤال صعب للاسف، ما كان في يعني ما حصلت يعني. فانا كنت حذر يعني. مثلا لو لاحظت في قصص بتاع مهاجرات خليجيات اثنين، القصتين مختلفات. واحده اسمها لوكينج فور نيو ايدنتيتي، واحده بتبحث عن الهويه بتاعتها وهي من اسره فقيره، والثانيه من اسره غنيه جدا برضه بتبحث عن الهويه بتاعتها والريفينج وحاجات من الحاجه اللي جايه لها بطريقه مختلفه. الاولى جايه في بعثه دراسيه يعني بتعاني من مشاكل بتاع قهر ومشاكل مع زوجها، وزوجها في عمرها 16 سنه عشان اهلها فقراء، وده زول غنيان اداهم قروش وكده، وزول اكبر منها ب 20 سنه وقمعها ولد منها وشال اولادها. المهم في النهايه قدرت عن طريق بعثه تجي لامريكا وكده. فبحكي الدراما الحاجات اللي حصلت هناك والحاجات اللي حصلت هنا، وانه كيف هي بتحاول تؤسس نفسها وتبحث عن هويه جديده وعن ايدنتيتي جديد. الثاني من اسره غنيه جدا، دقيقه بس. الثاني من اسره غنيه جدا بتمشي البارات وهي كبيره في العمر يعني ليت 40s، بتسوق الاولاد الصغار يعني وبتمشي وبتحكي لهم، والحكي برضه عن حياتها هناك وعن حياتها هنا. فدي برضه قصتين يعني ما بقدر اقول يعني هم من الدوله الفلانيه وكده، لكن برضه يعني كنت حذر في انه ما احاول اذكر يعني اي جنسيه ولا اي جهه، اخلي الاشخاص يحكوا والناس بطريقه مباشره وغير مباشره حيفهموا والله دي من اي جهه وانه انا من وين. يعني انا مثلا في واحده من الحاجات قلت ممكن اكون يهودي اريتري، ممكن اكون مسيحي اثيوبي، وممكن اكون جامايكي، وممكن اكون مغربي، وممكن اكون سوداني، ممكن اكون اي حاجه يعني من الناحيه بتاعت الثقافه وحتى من الناحيه بتاعت الشكل وكده. يعني انت ممكن تفيد ان مجتمعات كثيره، فانت بتخلي الزول لخيال الزول. انا ما بكتب تاريخ ولا ما بكتب في مقالات، لكن ادب فكل زول ممكن يقرا الحاجه بطريقه مختلفه. اتمنى اكون جبت لك يا استاذ محمد علي. نعم. انت استفسار عندك كلام؟ يعني انا خلي زي جاوبت جزء من السؤال قبل ما اقول. الكتاب ده هل هو تقرير صحفي ولا فيكشنال؟ يعني الزول لما نكتب في كتاب بتاع اسمه بتاع زول اسمه احمد الخميسي، بيركب مع هو مبسوط، هو الراكب، فبيحكي قصص التكاسه المصريين. كتاب جميل جدا
فهو بكون راكب مع التاكسي، بعدين بيحصل في قصر النيل وفي 6 اكتوبر تحصل زحمه، فبيحكوا له انا كنت في العراق وكنت وين وزوجتي سابتني كده، فجمع القصص دي وذكرها بالولايات حقتها، يعني عشان انت تعرف ناس المنوفيه دي شنو، ناس طنطا بفكروا كيف الى اخره. انا كنت فيري انترستد في انه اعرف اوفر يو، هل هو تقرير صحفي؟ يعني انت مثلا يو ريكول الستوريز دي وان جاست روت ات زي احمد الخميسي ده، اتس نايس اكسايتنج ستوريز يعني، ولا فيكشنال بعد ما انت عينت ليها دخلت فيها يور اون ثوتس اند ايدياز؟ ده السؤال. شكرا تايسير. طبعا تايسير ده زول يعني كاتب وروائي كبير، وده فعلا المفروض الكلام اللي كنت اتكلم عنه من الاول. يعني الكلام فيكشن، يعني هو ما تقرير صحفي. فانا مما بديت الشغلانه دي بديت افكر بقيت القصص دي. انت بتكون عارف القصه بتاعت الكتاب ولا ما عارف بيسموها ربط الشعر، ربط الكتاب قاعد تجيب كيف انت لما تيجي تكتب بتدخل فيه تصل على الوصل. لا فبتدخل فيك حاله. فانا بالنسبه لي اثناء ما كنت ماشي، يعني مثلا ممكن تكون القصه الواحده جزء حصل مع راكب، والجزء الثاني يكمل بالراكب الثاني، والجزء الثاني او جزء منه السبكه عاملها انا مثلا في الحوار. فمثلا انت لو قريت الروايه او الكتاب بتلقى فيه الافكار بتاعتي، يعني عن الارهاب، عن القمع بتواجه المراه، يعني بالذات المراه، تصورنا عن البروستيتيوشن الدعاره، تصورنا عن السياسي، تصورنا عن الغنى. يعني مثلا في القصه الاولى جاي اغاني من هنا وجاي كلام من افلام. يعني مثلا من ضمن الحاجات اللي بذكرها الاكسنت بتاع توم هانس، لما هي البنت من ايسترن يوروب دي بتتكلم لايك هار اكسنت فيري فريش لايك كمين كده يطلع. لما اتكلم عن العرب، البنت مثلا عرفتها كيف هي دارسه الهويه بتاعتها، البي والبي، هي بتنطق البي بي، ما قادره تفرق بين البي والبي، فانه النطق بتاعها كشف الهويه بتاعتها. مثلا لما اجي اتكلم عن الدين، كلوني عنده فيلم في شرق اوروبا، فقاعد مع البريست، هو قاتل محترف بيمشي بيقتل الناس وكده، فالبريست اللي معاه قال له انا دايرك انت تخلي القصه دي وربنا يهديك وتعمل الى سواء السبيل وكده. فقام بيرد عليه بيقول له I don't think God is interested in me father في الوقت ده. مثلا سامويل جاكسون برضه يعني ماخذ له كود من الفيلم، واحد من افلامه افتكر تايم تو كيل، فبرضه بيتكلم مع المحامي بتاعه، فبقول له انت في اللحظه دي you are not looking to me as a man like you look at me as a black man. يعني فانا بكون جاي اثناء الحوار حاجات من رؤيتي الفلسفيه، رؤيتي السياسيه، حاجاتي الاجتماعيه. فمحور الحكي كله قلت هو عباره عن الشوك الثقافي ده، بسموه شنو الشوك شنو؟ الكسر شوك الحاصل للناس اللي فانا محور الحكي الانترسكشن، انا سميتها كده the intersection between يعني what I believe in and what is in the end of history على قول فوكاياما في كتابه نهاية التاريخ وخاتم البشر. الحاجات فلو لاحظت لما تقروا الكتاب بتلقوا اغلب القصص مثلا واحد من القصص عن الميل بروستيتيوت دي عندنا ما فيش خالص هناك يعني، لكن هي بتلقاها موجوده وبتقوم بتعمل لك الشغل ده. فانا برضه كاتب عنها. مثلا قصه الماسونيه انا كاتب عن الميسون مان. الماسونيه عندنا احنا من صغار يقول لك ديل الماسونيين مسيطرين على العالم وعن شنو وعن شنو. ف تكلمت مع واحد يعني عندي حوار معاه لحد ما مشى للميسون سنترز وتاريخ عندهم كم سنترز هنا في دي سي وغيره وغيره. فبرضه في كلام كثير جدا عن الماسونيه. فانت بتلقى في حاجات عملت تريجر هرشه داخلك بين وات يو بليف ان، بين تصوراتك التقليديه وبين الحاجات الموجوده. فمحور الحكي بتاعي كله عباره عن الانترسكشنز بين الفاليو بتاعتي وبين الفاليو الجديده، وانا بحكيها من المنطلق بتاعي انا. فعشان كده بخلي الناس كل زول ياخذ الحاجه بتاعته. ان شاء الله كل دي على سؤال. يا سيدي ايوه مره جاي
طيب أنا عندي سؤال قريب تاج السر، أنه أنت الدافع الأساسي اللي خلاك تكتب الكتاب، هل أنت عايز تربط زي ما أنت بتقول درست أو متخصص في الكمبيوتر والتكنولوجيا اللي تخليك أنك أو خلتك أنك طلعت عشان تربط بين العوامل الاجتماعية أو الظواهر الاجتماعية والتكنولوجيا مع بعض؟ يعني الدافع الأساسي أنك عشان تربط الاثنين دول مع بعض، ولا عندك فكرة عايز تطلعها للناس أو رسالة توجهها للناس؟ دي من ناحية. أنا عندي تجربة طويلة جدا في التاكسي وأشياء قريبة للي تكلمت عنها، ودي تجارب بالنسبة لي سنين وطويلة جدا، وأشياء تطلع من الناس بطريقة تستحق أنه تبي ريجستر يعني علشان تتنقل للناس. وفي برنامج أظن مستمر لحد هسه في اليوتيوب بيتكلم عن التاكسي كاب كوميشن كونفنشن تاكسي كاب كونفيشن العملية دي الناس العاديين ما بيفهموها، أنه بالنسبة للناس الشايلين مشاكل جواهم ما بعكسوها للناس القريبين منهم أو معارفهم، لكن عندهم مساحة كبيرة جدا بعكسوها لسائق التاكسي أو سائق الأوبر. يعني بيروح متكامله من دون ما يتحسس، لانه هو لما بينقل السر الداخله او المعاناه الداخله بيتنفس، وبحس انه بنقول لزول ما بيعرفه وما بنقول للزول اللي ما بيعرفه ده، حتى لو نقل لزول ثاني ما مهم، لكن بنفس هو النفسه وبنقول الشيء اللي عنده. الشيء اللي عنده مرات بتكون حاله اجتماعيه خطيرة جدا وموجودة عند غالبية الناس في المجتمع، لكن ما واحد بيتجرأ عشان ينقل الكلام ده يبرر. لكن الزول السائق التاكسي لو حريص مثلا زي أبو هريرة بيبتدي ينقل الأشياء دي، بنقولها وبكتبها لأنها مظاهر اجتماعية ومعقدة ومظاهر نفسية، وإحنا مرت بين حالات رجال ونساء ومثليين واشياء زي دي، بنقولوا له كلام ما بيقدروا يقولوها للناس، او حتى لو قالوها للناس جايز يلعنوهم فيها وكده. لكن احنا وصلنا لمرحله انه لا نلقى زول، ومرات بنتعمد نساله، يعني الهوموسيكشوال وغيرهم الاشياء اللي بيركبوا في التاكسي، لو سالت الواحد انت يعني بقيت كده ليه؟ بقيت كده هل هي طبيعي؟ يس. هل طبيعي؟ طبعا في مشكله في العالم، موجود في ناس بيلعنوهم بانه ليه خرجوا من الظاهره الطبيعيه ودخلوا في ظاهره زي دي من عندهم. لكن في ناس بيقولوا لي لا، دي احنا مما قمنا صغار لقينا انفسنا في الحاله دي. نساء ورجال بالمناسبه. يعني انت ممكن تقدم لك والله تقدم لك كتب. يعني انا حاسس لو قعدت اكتب عندي تجربه طويله جدا، يعني ممكن اطلع زي كتابك ده 5 6 كتب. والله ها؟ لا انا بس عشان عايز اعرف الظاهره دي، يعني انا ممكن اقعد ومكتوب، بالمناسبه ممكن اكون غني جدا. طيب شكرا يا بشير. بالنسبه لسؤالك الاول، يعني انا كنت بكتب مقالات وعندي قصص بسيطه بالعربي يعني متنوعه، لكن يمكن كتبت المقال السياسي اكثر من بدري، يعني من يفاعل اكيد. لكن برضه البروجرامينج بس بيكون عندك مشكله معقده جدا، اللي قعدت اليوم كله ما حليتها، بالليل انت نايم جالك صاحي في نص الليل بتبدا تفكر فيها، بتلقى الحل يعني اول ما تمشي الصباح.
انا كنت بكتب مقالة دي كده، يعني مثلا بكون عندي فكرة المقال بالليل، جاتني فكرة وخلاص يعني رتبت الافكار وكتبت المقال. لما اجي الصباح بطبع بسرعة 64 كلمة في الدقيقة، خلال ربع ساعة بكون كتبت المقال وبرسله سودانيز اونلاين سودان من زمان يعني للصحف وكده. فالكمبيوتر برضه فيه خيال، يعني انا مثلا لسه الان قبل شهر ونص عملت شهاده بتاعت ارتفيشال انتليجنس. انا شغال استشاري في مايكروسوفت، بنعمل حاجه اسمها ديجيتال ترانسفورميشن، بنمشي للشركات للحكومه ولا كده، بنغير السيستم بتاعهم لسيستم جديد مربوط بالحاجات الجديده. الارتفيشال انتليجنس ده في زول في فيلم زمان اسمه ارتفيشال انتليجنس، فيلم قبل 15 سنه بالضبط. اللي حصل في الفيلم ذاك الان بيطبق، يعني الارتفيشال انتليجنس معتمد على الخيال، حيقوم يغير الحياه. يعني قالوا حيعاني لما الناس اكتشفوا الكهرباء، يعني الكهرباء لما جات الكهرباء غيرت البشريه وبقت في ثلاجه وبقت في كده. الاي اي او الارتفيشال انتليجنس حيغير العالم بنفس الطريقه. فالخيال فيه يعني دور كبير. يعني مثلا لدينا عملت التقرير بتاع سبتمبر 11، من ضمن الناس استعانوا بكتاب وبممثلين وبهوليوود في انه قالوا من ضمن كلام التقرير انه في فيلير بتاع خيال للاجهزه الامنيه الامريكيه. يعني المفروض تكون يتخيلوا انه ما سيحدث عشان يقدروا يعملوا لهم حلول. يعني لو كان مثلا استعانوا بهوليوود ولا بكتاب كان يتخيلوا انه ممكن السلاح الغير تقليدي ما يكون نووي ولا صاروخ ولا ار بي جي ولا مفجر، انه زول يستخدم الطياره كسلاح ويضرب بها عماره. فقالوا فيلير اوف المخيال او الخيال وكده. فالحاجات مضبوطه. يعني مثلا في سيليكون فالي بيقعدوا ناس بيفكروا في حاجات. يعني انت لو مشيت في السيل فون بتاعك بتلقى 5000 ابلكيشن لحد الان. ومتوقع مثلا لو في تدريب في الشركه متوقعين انه خلال كل سنه تزيد الابلكيشنات بنفس العدد. يعني وكده. اصلا مشروع الكتاب الجاي بتاعي بفكر في انه عمل حاجه عن الارتفيشال انتليجنس، في انه تصوروا لي كيف حيغير حياه الناس. يعني انا كنت بحكي لناس والناس بتونس معاهم، قلت لهم انا بتصور لما الامبلمنتيشن بتاع الارتفيشال انتليجنس يكون كامل. السياره الذكيه مربوطه بالبيت الذكي، بالتليفون الذكي، بالدكتور الذكي، بالحاجات الذكيه. وبقول لهم الزول يكون ماشي وقلبه وقف في الطريق، الناس المستشفى يكونوا جهزوا، وهذا في السودان يكونوا بكوا، الناس التانيين يكونوا عمروا، اصحابك عرفوا، الامبيولنس يتحرك جاي عليك. انا بتصور انه خلال 15 20 سنه الحاجات كده. انا فاكر زمان لما كنا في الجامعه بيقولوا لنا يتخيلوا، يعني الكلام ده سنه 2000، يتخيلوا انه الكمبيوتر حيصل لوين. يعني كانوا الناس يتكلموا بفكره اقل من فكره السيل فون، اللي انه حيكون في جهاز يقيس الضغط بتاعك، تشوفه درجه الحراره، تعمل فيه الدايركشن، يعني نفس القريب للفكره. فالكمبيوتر برضه بالمناسبه فيه احتمال كبير جدا عن الخيال. يعني مثلا درسونا الفلسفه ودرسنا اللوجيك واللوجيك الرياضي بيستخدم في البروجرامينج. فالحاجات مربوطه. تعرف الفلسفه العلوم، فلسفه من العلوم، فالحاجات مربوطه، الحكي بالقصه بالعلم بالفيزياء بالكمبيوتر. فالحاجات بالنسبه لكلامك الثاني، يا ريت لو كتبتها. يعني انت لو عندك الفكره بتاعت الحكي زمان وانت اشتغلت في المجال ده كده، انا اشتغلت عليه كلها كم شهر، فممكن تكتب، يعني تكتب وتطلع حاجه تفيد الناس وتدخل في اولوياتك. في زول عنده سؤال انا معاه افتكر؟ اتفضل. تم بحث. السلام عليكم. يا أنا عندي يا أبو هريرة، أنت واحد في الاثنين، يا إنك يعني دخلت مغامرة، يا أنت ورطت نفسك بالكتاب ده. اللغة أنا في رأيي إنها يعني هي اللي بترسم الخيال أكثر. يعني اللغة مهمة جدا جدا في السرد في الحكي، وبعدين في كلمات بتشغل الخيال، يعني تحتاج تستعملها. غير كده بيكون انت من حقك ككاتب في جزء من عملية الإبداع انك مثلا تنحت نص أو تركيب جملة بتكون فيري اتراكتيف بالنسبة للغاري. يعني أنا بتكلم معك كزول أودينس، سمعت الجزء من الكتاب. فأنا بتفق مع سؤال، كنت عايز أسأل سؤال محتاج يصير الملك.
اللغة ممكن تربطك، يعني انت المفروض عشان تكتب اللغة الانجليزية تكون مزوج، يعني اتليست لما جيت قبل 20 سنة مزوج لك دولة امريكية، يعني الكلتشر والثقافة عشان انت تعبر عن رؤيتك في رواية نص روائي محتاج تعداد الكلتشر، مش يعني otherwise بيكون زي ما قال عبد الخالق محجوب انه ترجمة الفكرة في راسك للانجليزي تكون خيانة للمعنى، حتى المعنى بتاعك انت في راسك. فيعني انت هتحس اذا انت بعد ما يعني جلس الكتاب كده يعني وقياسا يعني مشكلة اللغة، يعني ليه رجحت خيار اللغة الانجليزية على العربي، which انه كان ممكن تلقى امثال وكلمات very attractive وممكن يعني تشغل خيال القارئ انه ينسجم مع القصه. يعني انا لما اقرا الروايه انا بتخيل نفسي جزء من الشخوص، يعني ما بعين ليها كقصه برا، الا جزء انا من لازم اكون اي كتاب اقراه فيه روايه لو ما حسيت بانه انا جزء من القصه او يعني بنتمي لواحد من الشخوصه بتحاول معاه في سباقات المكان، مثلا المكان الفضاء بتاع القصه لو بقى ما فيه مكان زمان، يعني دول انت جهزت القصه كده، يعني فكره ذاتها بالنسبه لي كزول غالي. لكن كده انا اخذك في اسالك سؤال ثاني في القصه، انت قبل ما تكتب هي مجموعه بتاعت قصص، هل هي قصه اطاريه يعني زي مثلا ألف ليله وليله؟ يعني هل في الاطاريه في حاجه تربطها؟ يعني في عمود في شاسيه بيربط 30 قصه، لكن في النهايه انت يعني تحس بانه في علاقه بين نص ونص ونص ونص. طيب الفضاء بتاعك واحد، نقول ده الشاسيه بتاعك، هل القصص دي كلها انت حاسب انها اطاريه في اطار واحد لكن مجموعه من قصص صغيره؟ شكرا. ده سؤال كويس يعني من اخو معاويه. نعم، ابدا بكلامك الاخير، القصص كلها في داخل سياره، يعني الفضاء بتاعها السياره. وانا قلت الكلام الاول بالنسبه لسؤالك الاول في انه انا حاولت اكتب بالعربي ما قدرت اكتب 3 اسطور، لكن لما بديت اكتب بالانجليزي من اول يوم لقيت نفسي قاعد اكتب 10 صفحات. ف يعني انا ذاتي ما عندي تجربه في الكتابه باللغه الانجليزيه، او الحاجات بتاعت الجامعه والحاجات بتاعت الشغل والتقارير وكذا وكذا. فلقيت نفسي يعني انه انا قادر اكتب باللغه الانجليزيه بسرعه وبطريقه كويسه، لانه المحور بتاع الحكي والفضاء اللي انا اخذت منه المخيال بتاع القصص بتاعتي فضاء انجليزي. يعني مثلا لما اكون بالليل بفكر يعني في انه انا داير اكتب الحاجه، مثلا لما اجي اكتب عن الانقاذ ما بقدر افكر بالانجليزي بالليل. مثلا المقال بتاعي انا دائما مقالاتي بكون كاتبها من بالليل في راسي، لما اجي اكتب مثلا داير اكتب عن الثوره ولا عن الانقاذ ولا عن السودان ما بقدر اكتب بالانجليزي، ما بكون فكرت فيه بالانجليزي، بكون فكرت بالعربي. ويمكن في وقت نعمان بعدين ممكن يتكلم في موضوع اللغه والمعضله بتاعتها والفضاءات الثقافيه والكتابه ومحورها وغيره. فلقيت انه الفضاء اللي انا اتكونت فيه القصص بتاعتي والشخوص هو فضاء باللغه الانجليزيه الامريكيه. عشان كده انت لو بتلقى في الكتاب في لغه انا ابيت اكون رجل دين، اقوم اعمل انتقاء اصلح اللغه زي ما هي، يعني خليت الحياه زي ما هي الحوارات بالطريقه الامريكيه. يعني حتى في الشركات بعض الامريكان بيستخدموا الاف وورد والام وورد وكل الحاجات اللي احنا بالنسبه لنا يعني في تابوهاتنا ما موجوده او تعتبر لغه بتاعت شوارع. لكن انت ممكن تلقى مثلا مكان كان من الناس اللي بيستخدموا اللغه الاف والغيره فعندهم هنا. فانا ما حاولت اكون رجل دين ولا واعظ اصلح القصه دي، خليتها زي ما هي. يعني مثلا من ضمن الحاجات اللي ذكرتها في القصه الاولى في واحد اسمه بيج شان ده يمكن الاولاد الصغار فيه بيعرفوه، مغني امريكي، فعنده اغنيه اسمها وات از ذا اف وذ يو. ما بدنا اقول لك هذا الاغنيه اسمها وات از ذا اف وذ يو، انتوا عارفين الاف. فدي اغنيه مشهوره جدا، الاولاد الصغار كلهم كانوا بيرقصوا الاغنيه دي. انا ما بقدر اجي اغيرها اقول والله انه الدعاء بتاعك ولا صلاتك انه كده، فبخليها زي ما هي. فضل انا الفضاء اللي كتبت فيه
ممكن بعض القصص الناس يقروها يقولوا فيها فلجارتي. مثلا طيب صالح لما كتب قصصه الناس تعرف بعض الاسلاميين عملوا نقد لقصصه يعتبروا ده زول رجل فاسق ورجل كذا ورجل كذا، لكن هو بيكتب في المخيال بتاع انجلترا في الوقت ده وانه المهاجرين كانوا بيعملوا شنو. فانا برضه نفس القصه يا معاويه، انا بكتب في الفضاء ده الناس اللي بتزارك اشتغلت في المجال ده وبتشوف الناس اللي بيركبوا معاك ولا صغار وكبار، اللي بيخضع، اللي بيغش، اللي بيسوي السكران، المسطول، الغيره يعني. فمثلا من ضمن القصص انا برضه اتكلمت عن واحده مهاجره من اثيوبيا اسمها هيلث انشورنس، بس هيلث انشورنس ات از ديث. يعني اتكلمت عن دور التامين الصحي ودور الراسماليه ومع الناس المهاجرين وموضوع الفقر. يعني مثلا الزوله دي فقدت امها لانه هي ما قادره، جابت امها عشان تتعالج وهي شغاله عامله بتشتغل 2 3 جوبز، ما قدرت توفر التامين الصحي. فامها جاتها ازمه وطلبت، ما قدرت تطلب انشورنس، اسمه شنو هو امبيولنس، لانه غالي بيدفعوه كمان في دولار، فطلبت اوبر ب 20 30 دولار عشان تودي امها المستشفى. لما امها دخلت فقدت امها نتيجه لانه ما عندها تامين صحي. ففي قصه برضه مثلا عن الحاجات دي بين الراسماليه وبين الدين وبين الاشتراكيه وبين الشيوعيه وغيرها وغيرها. فالحكي يعني انت الكاتب بيكتب وكل زول بيقرا القصه وبياخذ تفسيراته. ندي اي فرصه لاي زول ثاني، اتفضل. خليني هنا. أبو هريرة أنا أعرف له فترة طويلة يعني، فعشان كده أنا بفتكر في الكتاب في قصة مهمة مضحكة اللي هي قصة الكاتب نفسه. أنا بفتكر أن الكاتب نفسه نسى إنه هو يذكر تاريخه وهو وصل لهنا كده. ودي أفتكر القصة بتاعت نجاح. دايما الناس بتكون في أي قصة بتحاول تلقى سكسس ستوري هي تكون تعبر أو تدي دافع للناس إن هي توصل للمرحلة دي. ممكن يكون الكتاب هو صحيح بيحكي الواقع الأمريكي بقصصه بزاوية مختلفة أنت شفتها بها بالخلفية بتاعتك، لكن برضه المجتمع الأمريكي ده يعرف خلفيتك أنت. أفتكر لو أنت تحكي قصتك ووصلت هنا كيف، والقصص اللي أنت شفتها this is a spice أنت بتقادر للمجتمع الأمريكي. كثير مننا يعني بنقابل في المجتمع الأمريكي بيسألونا أنتوا جايين من وين؟ لما نتكلم ان احنا جايين من افريكا بيفتكروها ان هي قاره، يعني حتى الناس ممكن يكونوا لسه ما بيعرفوا الاساسيات والابتدائيات بالنسبه لللبس للتحدث للكلام. فانا افتكر بالنسبه لك هنا في الكتاب كان ممكن تذكر قصتك. والسؤال الثاني هو الكتاب مستهدف منه. انا افتكر انه هو الكتاب ممكن يكون قصه بتاعت نجاح لاي مهاجر هو داخل امريكا. شنو الخطوات اللي انت ممكن تتخذها؟ الليله موقعك كاي تي كونسلتنت، انا افتكر السكسس ستوري الناس لازم تعرف توصل لها كيف. It doesn't come ان هي بسهوله او تجي من المطار تلقى وظيفه، لكن it's a process, it's not an event. وصلت ضمن كل الحاجات دي، عكست التجارب الموجوده فيها. افتكر الناس محتاجه تعرف قصه دي. unless ان this is only a milestone. لسه عندك خطوات ثانيه عايز تعملها وبعد ذاك عايز توصل قصتك كلها. شكرا هيثم. هيثم ده نجيب الخير، السفير نجيب الخير من الناس اللي كانوا بيعملوا في المعارضه وفي العمل السياسي معانا. اصغر مننا بشويه يعني. كثير. هو اللي ابوه لا ابو زول كبير يا اخي. ابو زول ما كتب، ابو زول سينيرنا في العمل السياسي في اريتريا والقاهره واثيوبيا. انت قصتك مع ابوه. فلو لاحظت لو قريت الكتاب الاول النص الاول اسمه ذا درايفر، فتكلمت ما تكلمت عن مين، يعني تكلمت عن بس الدرايفر ده في انه كان بيعمل القصص دي كيف وبيحكيها كيف. انا ما كنت داير الكتاب يكون عن محور يعني عن نفسي او عني انا، زي ممكن تكون موضوع كتاب ثاني او حاجه اللي قدام. فكانت الفكره انه الكتاب بس ينقل الفضاء بتاع المهاجرين والفضاء الامريكي والمعاناه اليوميه بتاعتهم وقصص الامريكان وقصص المهاجرين يخدها. فزي ما قلت هو الكتاب موجه للقارئ الامريكي، عشان كده انا خديته في امازون وما كتبته بالعربي وما طبعت الكتب خديتها هناك، وكان موجه
للقارئ الامريكي وكذا، لكن احتمال لقدام الزول ممكن يعمل حاجات ثانيه، يعني الزول يعرف الدرج. ودائما بيقولوا الكتاب الاول بيكون فيه مشاكل، ممكن تكون فيه مشاكل بتاع اللغه، ممكن تكون فيه مشاكل بتاع الحكي بتاع السرد، لكن هي محاوله وتحدي الزول انجزه وبتتعلم منها وتموف. يعني انا تعلمت من تجاربي انه لما تكون عندك اي حاجه صعبه تاخذها صغيره تبداها وتعملها لحد ما تصل. فبرضه كان تحدي لي، يعني انه انا بتفيدني في تجربتي وفي تعلمي والمسيره بتاعتي في انه اعمل حاجه. تفضل يا تيسير. دقيقه بس عبد الرحمن، انا بسمعك القصه. تعلق من هنا صديق. لا تعال، ما في مشكله، تسمع. ما في مشكله. هو ما كثير بس حاجه بسيطه. التعليق انا متزوج امريكيه اللي هو الكلام اللي اخ معاويه وهيثم سؤالي بين الاثنين دول. حقيقه اذا انت داير تكتب للكلتشر مختلف من الكلتشر بتاعتك ضروري جدا انك توضح انت منه. يعني انا اتمنى من الحبيب ابو هريره الكتاب الجاي راي للنقطه بتاعت اللي نبه ليها حبيبنا هيثم، دي مهمه جدا. الامريكي هي ما فايت على ابو هريره على فكره، لكن هو دلوقتي خلاص كتابه اتطبع واخرجه بهذا المستوى، لكن المره الجايه محتاج شديد يعني بشده. يعني انا متزوج لي 16 سنه مع امريكيه، حقيقه دائما يحبوا اصل الشغله. دائما يعرفوا انت الكلام ده جبته من وين؟ مش بتحكها. نحن انا طبعا بنميز الشغل ولا كده، ما بتحكها الحكايه دي كده، هي ما بتحكها، هي ثقافتها كده. فالمره ناهيك عن انك انت تؤلف كتاب وما توريه هويتك، لا درست وين، لا جاي من وين. بعدين هم الناس دي هنا ما عندهم اللي عندك انت. انا متاكد ابو هريره ثقافته عاليه جدا، انا من الناس اللي كتب عن ابو هريره وتنبأ انه مستقبله باهر جدا. فجاء هنا وعمل ماستر الرجل واتطور لذلك دلوقتي وصل لذلك الكتاب. لكن ضروري جدا دلوقتي اذا كان الحته دي دلوقتي ما يعني فوتها، اعمل انه في الكتاب الجاي ما يفوتها. اي حاجه بتكتب لازم توري نفسك انت منه. ضروري جدا يعني part of their culture. كانك انت الكلام ده جبته من وين واثر عليك شنو وانا تاثر، وبعدين بعمل comparison between your culture and their culture. وخاصة زي الحبيب ابو هريرة درس الكالتشر الشعب. يعني ما عندي مشكلة في الحتة دي، جزء أكبر جزء من تعليمه في أمريكا، فالكلام اللي بنقوله ده ما هو يعني حاجة بالنسبة له وعارفه من سنين يعني. فنعمل إنه المرة الجاية إنه ما المسألة دي مهمة جدا. شكرا. أنا عبد الرحمن عيد فعلا يعني ما مختلف معك كثير. في نهاية الكتاب ذكرت إنه أنا من وين ومن وايد نايل وجيت وعملت يعني حاجة شوية. ما مختلف معك الكلام. أنا بقعد في محلي ممكن؟ جدا. الله يهنا. دول شباب يا أخي. أنا بردان. بردان. طيب الناقص في نقاشنا ده كله إنه أفتكر عدد قليل جدا مننا قرأ الكتاب. لكن في زي مفاهيم اتناثرت من خلال نقاش الناس. أنا أفتكر شوية ظلمت أبو هريرة. يعني عموما في النقد الأدبي في فرق بين الراوي وبين المؤلف. عشان يقرب الفهم في الواتساب بتقرا لك نص او خبر ولا خلافه immediately بيكون عندك تصور المؤلف، ممكن تقول ده الجداد الالكتروني ما بيصدق الخبر. اللي هو الراوي هو اللي بيستقبل وغاري بغض النظر عن انه الف الكتاب منه. عاده في الفيكشنال بيسز انت تكون معني بالراوي اكثر من انك معني بالمؤلف نفسه. يعني ما مهم تعرف انه ابو هريره ده من السودان ولا عمره كم سنه ولا درس شنو، لكن مهم جدا انه الكتاب الفيكشنال تكون فيها حد ودرجه من التماسك بحيث انه الراوي فيها شخصيته تكون بارزه. بمعنى اخر اول ما تقرا الفيكشن بتقدر تتصور كاركتر للراوي مش للمؤلف. الراوي ده هو الصوت الريتس الكلام اللي انت بتقراه ممكن يكون مطابق المؤلف تماما وممكن يكون ما عنده اي علاقه بالمؤلف. كمثال بسيط لتوضيح الصوره، ممكن سيده مثلا تكتب روايه بلسان ذكر على سبيل المثال او العكس. المؤلف ممكن تكون انثى ولا او امراه سوري على كلمه انثى.
اقصد امراه، والراوي في الروايه اللي بتقراها يكون رجل. فالفرق ده مهم جدا، بيتيح لابو هريره فرصه انه الناس تقبل مغامرته. انا افتكر الكتابه بالانجليزيه مغامره، وانا شخصيا ما قريت الكتاب لسه، لكن بصدق شديد فرحت انه ابو هريره قدر يطلع كتاب بالانجليزي. محاكمته الحقيقيه بتتم بعد ما نقرا الكتاب. يعني انا مثلا بيهمني ابو هريره الراوي الصنع ده راوي منحاز ايديولوجيا امتياز مسبق. هي cultural encounters على حسب اللي فهمت من الكلام بتاعه. هو قال انا ما دار ابقى واعظ، لكن احيانا الوعظ بيتسرب للراوي اذا ما كان صناعته قدرة المؤلف على صناعة الراوي جيدة. يعني مثلا الصراع بين العربي الإسرائيلي، أبو هريرة عنده موقف داخله في مسيحية ويهودي وأبو هريرة في النص. هل بيدي الأصوات دي درجة متساوية في الفضاء بتاع الروي بتاعه؟ هل بيتيح للأشخاص دي كلها تقول مواقفها بدقة شديدة؟ ولا أبو هريرة ممكن يخلي اليهودي هو الراجل اللي الجو هو اللي ساب البنت وارتكب بشكل او باخر خطا، هو مدان في الحكي، لكن هل ابو هريره ادى فرصه في انه يدافع عن وجهه نظره ليه ساب البنت، ولا ترك المساله دي مقفوله وتبقى الادانه غير مباشره لليهودي كيهودي؟ في تريكس صغيره جدا، يعني من الصعب جدا انك تاخذ حكم قيمه مطلق وعام في انه المغامره مجرد يعني الدخول فيها خطا، ما صحيح. ممكن ينجح، وعندنا ناس كتار جدا الانجليزيه ما لغتهم وكتبوا افارقه، يعني كتبوا الروايه بالانجليزي وكانت روايه جيده، لانه صحيح يعني اللغه مهمه، لكن اللغه مهمه جدا للشاعر اكثر من انها مهمه جدا للروايه. الشعر اصلا عمل في اللغه، الروايه عندها ابعاد. اللي هو اتكلم عن ابو هريره بيل، في واحد من النقاد بيفتكر عنده كتاب اسمه نحن السرد، انه الحياه دي كلها قايمه على الفكره بتاعت القصوصه والحكايه وكده. يعني السرد ما عباره عن تقنيه هامشيه بنستخدمها او بيستخدموها الحبوبات لاسباب محدده، لكن حياتنا نفسها الفكره الاساسيه فيها هي السرد. في ناس ثانيين طبعا من حيازات اخرى بيفتكروا البويتيزم هي الشاعريه هي الاساس بتاع حياتنا، لكن على اي حال انا احتفيت بالمغامره. المغامره بتاعت انه ابو هريره يكتب بالانجليزي. ولاحظ دي كتابه زي ما قلت كالتشرال انكاونترز، كتابه اوتسايدر، زول بيتفرج على عالم بالنسبه له عالم غريب، بيرتكب صحيح مش يعني انا بس انا ما قريت الكتاب، لكن مثلا الورقه اللي قدمها الاستاذ محمد علي، الكلام اللي اتكتب على لسان البيت once leave me after what I have done to him يعني هي المفروض تكون هنا done for him right، يعني done to him سلبيه، هي العكس في المفهوم من النص بتاع الحوار. هي دايره تقول زي ما بنقول بالعربي بعد اللي عملته له كله ماشي خلاني. So it is what I done for him. اخطاء زي دي ممكن تكون موجوده. اللي عملته فيه غلط. what I done to him even done to him. عملته ليه ولا عملته فيه ممكن على اي حال. معناها نيجاتيف انا عملته يعني نيجاتيف. ايوه، لكن for him is from the context واضح ان البروبوزيشن الصحيح هو فوق. بالضبط. اخطاء زي دي ممكن تكون متوفره في الكتاب، ممكن، وحتى بالنسبه لنيتيف سبيكرز ممكن تكون مزعجه جدا وبتضيع له المعنى الحقيقي بتاع المؤلف. انا ما اعرف هل في مراجعات لغويه تمت للكتاب ولا لا. اللي يزور يا تيسير مالك يا ما حتى انا في تو فروم لا انا غش العظيم. انا تكلمت كثير جدا، لكن ده رمش لحته ثانيه. ده رمش لحته ثانيه اللي هي فكره المكان والحكي. يعني ليه الراكب بتاع التاكس
ما بيلقى غضاضة في إنه يحكي أسراره. يعني في أكثر من عامل بيخلي الزول يحكي لسواق التاكسي. جزء منها سلبي بالمناسبة، ما كلها كويسة. ما كلها كويسة. يعني في لو استخدمنا مثلا من الثقافة العربية الإسلامية مثلا زي المرنيسي كلام عن المكان. التاكس كمكان متحرك عنده سطوة مختلفة جدا على السايق بتاع الفرد. في ناس بيكتبوا هم سايقين. أحسن درجات التجلي لما تكون أنت متحرك وسايق. المكان الما ثابت عنده سطوة مختلفة على الفرد. ده عامل واحد. العامل الآخر هو عامل الغريب. زول أنا ما بعرفه بلد ما بلدك يمشي فيها عريان، يعني الفكرة بتاعتنا السودانية بتقول وطيب الدار. في فكرة ثانية الدونية. السادة بيحكوا للخدم بدون أي حذر، بدون تحفظ. عرفت؟ في العامل الطبقي برضه إنه ده مجرد مهاجر سواق تاكس I don't give a damn، يعني ممكن أقول whatever. عرفت؟ دي الحتة السلبية فيها. الكلام الأمثلة اللي قلتها قبل شوية ما تعرضت للأمريكان الركاب الأمريكان. وأمريكا ما حاجة واحدة، يعني كالتشرز مختلفة. لما يركب معاك زول من دي سي افريكان امريكان بيكون مختلف تماما الانكاونتر معاه من وايت ليدي مثلا من وريفر السبيرز بتاعت فرجينيا. فهل في الانكاونترز بتاعتك دي قابلت ناس امريكان ولا المساله مركزه على الاميجرانتس؟ انت اميجرانت بتعاين لاميجرانتس غيرك وبلاويهم اللي اصلا حصلت خارج السياق الثقافي الامريكي. يعني الحكايه اللي حكيتها دي كلها بلاوي جايه من جهات ثانيه تم ارتكابها في فضاءات ثانيه، وامريكا كانت مجرد وعاء كانه ما لعب اي دور في لا تكوين المؤلف غير انه فرض عليه اللغه، ولا في الشخوص اللي بتتكلم عنهم اللي هم العكس. امريكا كانها زي السيده اللي جات بالبعثه شكلت لها حل اكثر من انه ساهمت في صناعه ازمتها. الكلام كثير لكن انا تكلمت كثير. شكرا لك. دي نفس النقطة اللي نبهتك عليها. شكرا يا نعمان. يعني الكلام اللي هو مختلف معه اللي هو موضوع موت المؤلف وما موضوع موت المؤلف، كلام فلسفي شيء وفيه كلامات كثيرة. يعني انك انا ما جبت سيرتي يا ابو انت ما جبت سيرتي لكن انا اضفته. انت يو دونت بليف صلاح الدين بليف في النظرية بتاعتك. اي دو بليف ان ات لكن ما جبت سيرتي. ما جبت سيرتي لكن نفس الفكرة انك النظر للمؤلف هل فعلا انت بتنظر للمؤلف بما يتعلق بموضوع موت المؤلف. في قصص كثيرة عن ناس من هنا، يعني مثلا فرجينيا ده زول من هنا في حوار مع ثيست، يعني كلام برضه عن حول الأديان. وفي عدد من القصص بتاعت كونغرسمان برضه. ففي يعني أنا بس ذكرت المهاجرين لكن في قصص موجودة هنا وكده. هل الكتاب بيرفكت من ناحية بتاعت اللغة؟ لا. أنا زول مهاجر والإنجليش بالنسبة لي سكند لانجويج، بعرف لغات ثانية. عملت له إيديتنج، اديته واحد عمل إيديتنج وراجعت يعني فكرة إنه كويس. ممكن يعني مثلا لما اجي ارجع اقراه ممكن اعيد صياغه، ممكن القى كلمه هنا زي ما انت دي كلمه طبيعي. لكن بالنسبه لي في واحد باع 10 مليون فقال اصحابه كانوا يقولوا له الكتاب فيه اخطاء ولقينا شغله هنا ناقصه ولقينا جمله هنا، لكن ما ده ما الموضوع. الموضوع في انه انت الكل بتاع الكتاب في انه فيه حاجه، لكن ما في كتاب ما بتلقى فيه خطا ولا كده. يعني المقال حتى لو كتبتها احنا عندنا في الكودينج اي 100 صفحه بتاع الكود بتكون فيهم تقريبا 10 صفحات بتكون فيهم اخطاء في الكود حقيقي. عشان كده انت بتعمل مراجعات برغم ان الكود المفروض تكون حاجه بيرفكت، فحاجه طبيعيه. فانت تايسر عندك كم سؤال؟ قلت لي لسه اقول لسه ولا شنو؟ اي انا بعتقد انه يعني اذا كان هسه معانا مغني او كذا بيقوم بيقدم لنا خلاص اقوم اغني لك؟ طيب بيقدم لنا الكونسيبت مثلا سمول بيس جدا جدا. انا متخيل لي لو حكيت لنا قصه انت بصوتك لانه نحن قاعدين هنا كويس بتكون وبعدين مناسبه بس النظره الدون. انا عندي زول في اول تاون زول امريكانيه بتركب عندها راي في ناس الاوبر والتاكسي فده ليك وانت ايوه قدمي لي انت حسين عندك حاجه قبل ما ارجع لك؟ لا تاكسي تفضل خليها
طيب بسم الله الرحمن الرحيم. الواحد يحيي الاخ ابو هريره على المجهود المقدر ده، والكتاب انا في تقديري ممارسه مؤكد هو ممارسه بالعربي، ويمكن دي بدايه ممارسه. الممارسه دي ممكن تتصقل ان شاء الله في التجارب المقبله. عندي سؤال واحد، ما عايز اكون والكلام كثير. القصص اللي انت تناولتها في الكتاب هل هي انكاونترز ولا هي نماذج لحالات اتكررت وانت رايت انه يعني تلخصته وعرضتها في الكتاب؟ فافتكر اذا هي بقت انعكاس لحالات متكرره، كل قصه بتمثل مجموعه قصص، كده تكون الفائده اعظم. شكرا. شكرا يا زين. زي ما انا يعني قلت في الاول انه الموضوع فضاء، يعني ممكن تكون القصه الواحده بدت من راكب ولا من زول ولا زوله واحده، وفي جزء ثاني من واحد او واحده ثانيه، فبيحدث السبب كده تكون فكرت في الجزء ده، واثناء الكتابه بتبدا تتخيل الموضوع كله. يعني مثلا في واحده لسه مهاجره من المانيا، بنت صغيره اهلها اغنياء بس ما تدرس في واحده من الجامعات بتاعت الناس الاغنياء وكده، فبدل ما ترجع بشهاده رجعت ببيبي. يعني برضه بحكي انه اللي حصل لها والكده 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 هنا. فالخيال مرات فيه جزء واقع وفيه جزء خيال وجزء، يعني من الصعب جدا الزول يعني يرد على السؤال، اكيد فيه كده وكده. انا بفتكر كل اللي هناك. طيب يصير كده يعني انا عندي نصوص، عندي زول بيقرا، لو عايز اقرا ليك ولا عايزني احكي بالعربي؟ بالعربي ولا بالانجليزي؟ ما هو انت كاتب بالانجليزي. طيب انا ممكن يعني اختاروا اي قصه وانا ممكن اسمعكم اياها. صلاح قبل ما نسمع تفضل. شاور الناس لو عايزين يسمعوها. لو بالانجليزي نخليهم يسمعوها، لو عايزني احكيها بحكيها بالعربي او بالانجليزي حسب يعني. والله اولا التهنئه للاخ ابو هريره بكتابه قصص غسيله باللغه الانجليزيه. انا عندي سؤال، يعني ما سؤال بس في التركيب بتاع القصص القصيره. انا لاحظت ان الدرايف لحد القصه العاشره ومن العاشره لحد ال 18 ما في تناسق في حجم القصه القصيره. يعني بعد العاشره ممكن تلقى انه قصه قصيره صفحتين او ممكن تلقى صفحه ونص. فعاوز انه اعرف انه ليه ما كان انه في توازن او تناسق بين القصص. شكرا. شكرا صلاح. هاي في قصص يعني قصيره جدا، في قصص طويله، فحسب الحاجه. يعني انا ما اعرف هي جات كده ليه، لكن يعني لو لاحظت اي مجموعات قصصيه ما بكونوا كلهم مثلا 5 صفحات وكلهم 3 صفحات وكلهم 10 صفحات. مثلا لو قريت المجموعه القصصيه بتاعت ويل بتلقى واحده طويله جدا يعني تصل 30 صفحه، وبتلقى واحده قصيره. يعني مثلا في بعض الكتاب القصص اللي فعلا يكتبوا في صفحه ونص صفحه وفي كده، فما ما افتكر في يعني حاجه محدده او معيار محدد للقصص. ما اعرف غير كده. تفضل السؤال يا اخوانا. بالنسبه لو في زول عايز الكتاب وما عنده امازون، انا ممكن اديني اسمه عنوان، انا ممكن اعمل له اوردر ويجيك في بيتك خلال يومين. هي اخر سؤال يا اخوان. من هذه ابو هريره الكتاب يعني خصوصا لاول كتابه ليك باللغه الانجليزيه، فانا سؤالي بيندرج في نفس الاطار، انه الريفرشنج مومنت اللي حصلت لك انت بتكتب باللغه الانجليزيه، انت زول ممكن ولا زول بتكتب كثير باللغه العربيه يعني، فالريفرشنج مومنت في الحال في السرد ده كله شنو؟ اللي هو يعني خلتك انه تنكرج انه تدو مور اوف ذس. واحد. نمره اثنين، كيف قدرت تحاول تكنترول الانكونشس بايس بتاعك، يعني خصوصا انت اساسا عاوز تطرح فكره في انك داير تطرح للشعب الامريكي اتراج الفضاء،
وزي ما قال لك النعمان جميل في انه الواحد عنده you want to somehow to inject your own point of view somehow يعني unconsciously. فكيف قدرت تعمل كنترول على unconscious bias في الحته دي؟ شكرا والله ما اعرف لكن انت لو قرأت كده لما تقرا الكتاب قولوا لي لو قلت ولا لو ما قلت، لكن انا حاولت مع امكن انه يعني بس اعبر يعني بطريقتي الفكره الابتدائيه بالعربي بس اتحولت للانجليزي، لكن ما اعرف بيته لما تقروا الكتاب قولوا لي. طيب بالنسبه لاخر حاجه بالكلام هنا ممكن نسمعهم الناس قال قصه قصيره وين لما سمعونا 8 دقائق يعني ستوري اديك ممكن اسمعك. هو ما ديوين شغل البدايه. طيب دار تسمع يا قصه يا تاجر، سمعك يا قصه. انا اي قصه انا نشوف السردي بس. خلاص كويس خلينا ابدا لك كنت بيعمل حاجه يوفورك في راس الزول وانا استلحق بولاية كده فدار اشوف الحاجه كويس. Second, love is its own religion. The sky is crying, sending its tears tirelessly. The raindrops hit my car, making rhythmic noises, as every fall never stops its habit of raining, while the moon is shining, trying to send some silver light. But the city light is shinier and stronger. A flock of birds crosses over the bridges and hurry, flying south for warmer weather. And some people fly south too for warmer weather, or after their love becomes hanging over the bridges of disappointments, looking for a new love or a new life. It doesn't make any difference. The Washington, D.C. area is full of so many people and cars, so many wealthy people and homeless people and their miseries, plus the middle class. You see all colors of different races as if you were in a garden. D.C. is a garden of politics, multicultures, races, and wealth. It is Friday, a mid-fall night. I've pulled my car over to a nice building with about 14 stories. There is a drive-through full of roses. Some I recognize, and some I smell the natural perfume that salutes whoever comes close to them in a nice smell way. I have waited a few minutes, and one tall rose seems like it's looking up toward me. While I am focusing and enjoying the prettiness of the roses and flowers, a tall, pretty lady appears like a genie in the Arabian Nights stories, like Aladdin. She is beautiful. No, she is pretty, with long blonde hair. She is tall like a stick of the Bagara tribe, or the Sudanese cowboys in western Sudan when herding their cattle and using the stick to hit the trees so the dry leaves fall down. She is close to 6 feet tall, approximately. She gets into the car, ordering me in a sad voice to go to a restaurant somewhere in Washington, D.C. She is very angry, shouting and murmuring with words in English and another language that I guess is an Eastern European language. Suddenly she takes a glance at me while I am checking through the rear-view mirror. I feel that she wants to talk, that she has something heavy that makes her very emotional and very angry. Anger is the last thing I want today, but I start talking to her. Are you okay? She replies, no, I am not okay. This son of a bitch wants to leave me after what I have done to him, and I will kill him. I will never let him forget who I am. I ask innocently, what happened? Whatever it is, you should have confidence that anything happens for a reason, as you know. Her eyes start running tears down her cheeks and reach part of her mouth like a flood. Tears always tell so much, and sometimes tell nothing. So many females can fake them. She is weeping wildly and loudly and wiping her tears. What a night, I say in my mind. She starts saying, God is punishing me. Why is she bringing up the Almighty now? Whatever we do or mistake we commit, we try to give it a superior powers interpretation and supreme reference. Back in Africa, if someone gets sick, the first thing they think about is that there was magic or a Satan's touch that created the sickness. She continues, it's my mistake. Why does my heart follow someone like him? I knew from the very beginning it was not going to work, but our brain most of the time follows the heart, and the heart rarely follows the brain or the wisdom of things, if there is such wisdom. I sing within myself the famous Selena Gomez song, The Heart Wants What It Wants. Sometimes songs express our moments of disappointment or joy, and the reason we love good songs, and bad ones with good rhythm too, or the ones with vulgar words, like the most famous song among the teens by Big Sean,
I don't fuck with you. I am about to tell her the words of this song. I feel she tells him to take her to the temple of his heart, and he never tells her he will take her to the temple of his religion. Between the two temples lies the field of confusion and the depression, which is the hanger of disappointment that people hang their failure on. People use the religion for so many purposes, from politics to stealing money. In some countries, there are some of the saints' tombs, sheik, who get money to give you a blessing or cure you from anything, and they promise you will get whatever you wish to get. I love him, she is murmuring. I ask, him who? I thought she was talking about God, and even if so, which one and on which beliefs? My boyfriend, he treated me very well, which he makes me forget about all the cultural and background differences between us. He brings me flowers and gifts and cooks for me daily. He takes me out on our special occasions or not special ones. He brings me so many gifts. Like on my last birthday, he brought me a very expensive necklace, this one on me now. I glance through the rearview mirror, and I see it shining on her beautiful neck like a star in the blue summer sky. She holds the edge of it and she starts crying again. She lives in between the water of her love paradise that's running as tears and the hell of her heart. The water of love can't pour into the fire of her love to cool it down. What a night. I am trying to use all my social skills and all the books that I have read in philosophy and sociology, but it looks like it is not going to work. Still, I will try. It is love. Why does love have a solid ability to break us apart and make us cry? كفاية؟ Yes, and I think I get good sample. I like it. Okay, شكرا. And it is good, right? To have your input in And it. it is good. أنا شكرا جزيلا على الحضور، وشكرا طبعا أول شيء لأخ أبو هريرة، كتاب ممتاز أو مثير للجدل، والنقاش ذاته طبعا برضه مثير للجدل. وزي ما قلت أنا يعني البرنامجين بتاع النهارده إذا كان الأفترنون تي ولا إذا كانت الكتاب دي كلها بدايات هنا كنا بنعملها في البيوت، بعدين نقلناها لهنا، ولسه بنتمنى إنه يعني العدد يكون أكثر إن شاء الله. المرة الجاية يجوا معاكم أهلكم وأصحابكم، ودائما بتكون في الأسبوع الأول من كل شهر